واه السلام عليكم. هاوليك طلع النهار. السلام، c'est la suite تاع la vidéo هذيك. انا بغيت نحكي شوية على هذا اسمه امير ديزاد. امير ديزاد على بالك باللي راهم خرجوا ب les photos تاعه، ماشي خرجوا ب les photos تاعه اللي مع مدامات، مريح وراقد هكذا مع مدام يصور فيها في ديسكوتيك، يسلم على وحده على خدها، tu vois. هذوك زعما c'est les photos هو اللي دارهم في ال pseudo تاعه، باللي comme quoi قادر تدي les photos تاعي، انا هو le maître chanteur ماشي انت، انا قادر ندير هاد الصوالح. يقول لك راني في l'Europe، je suis jeune، وهاد الصوالح نديرهم وسكران مور، tu vois. قادر يدير هاد الصوالح هو، بصح يقول لك انت اللي راك في البلاد وراك في نقول حنايا خدام مع الحكومة ولا في l'armée و général، هاد الصوالح انت ما تقدرش ديرهم، tu peux pas. راني قادبك vraiment، حاشاكم حاجة لكم، راني قادبك من فاهم من ودنيك، وانا نقول لك انت واش دير. Alors يخدموا معاه، ils sont obligés باش يخدموا مع هذا اللي يسموه امير ديزاد. C'est pas lui، هو c'est un outil ثاني. هذا زعما هو اللي يدير لهم الطريق، هو زعما فاهم اللي عنده العفسة تاع 2 millions d'abonnés، اللي عنده العفسة يجيبوا هذوك العديان تاع البلاد، المصريين، العراقيين، اصحاب الخليج، يجيبوه يقعدوا يحكوا معاه، نقول حنايا يديروا معاه un audio، يديروا معاه un live، يديروا معاه الصوالح هادو. هو عنده la clé هذيك. Alors اللي يرسل له un responsable في البلاد في l'Algérie، اللي يهدر معاه يقول له هاش خصني وما يديرش واش راه يقول امير ديزاد، هذاك راحت عليه. وامير ديزاد كما قلت لكم في la vidéo اللي فاتت، هذاك السيد يخدموا به، وامير ديزاد عنده un prix، عنده un prix بال devise، ماشي بالدينار، بال devise، فاهمني؟ العفسة نقولوا حنايا chaque vidéo لا يهضر على واحد ولا يعاون هذيك الخباثه، العفسة تاع 10000 اورو وروح مدها للشيباني نهار يديروا la perquisition تاعنا، الله يسترهم والله يعاونهم. La perquisition اللي داروها عنده في الدار عند بوه، جبروا خزانه تاع دراهم. هاد الصوالح هادو ما يقدروش يديروهم en ligne، هادو c'est des preuves. Les preuves زعما يقعدوا زعما ما كانش عند الحكومة حتى l'affaire تكمل. كي تكمل l'affaire كاع وتشوفوا التصاوير، غادي يخرجوا التصاوير et cetera، الخزانة هذيك وبوه مسلسل هكذا وحده الدراهم وال matériel تاع l'électronique هذاك وخوه تما، وجبروا شحال من واحد تما راقدين تما، اللي يخدموا، اللي يترافيكو، tu vois، متصورين هكذا et cetera. اللي انا نشوفوهم حنا اللي راكم تشوفوهم نتوما توعنا، vraiment الله يعطيهم الصحه، اللي داينهم tribunal et cetera. هادوك اللي باينين، هادوك باينين. Un comédien راه في الحبس، كيف هادو ما بينهمناش؟ Les journalistes يروحوا يحوسوا parce que هذا ال comédien هذا عنده جمهور. هذا ال footballeur هذا c'est un ancien footballeur ولعب في l'équipe nationale، كيف هذا راه في الحبس؟ L'homme d'affaires خو امير دي زاد، هادو كاع باينين. Alors ils ont autorisé زعما باش يدخلوهم من الباب الكبير في دار الشرع، من الباب الكبير يدخلوا. Mais على بالك بلي كاين plus que deux bus ولا trois bus من هاد الخبثاء في كاع الولايات، ومازال ما كملتش. هادو يدخلوا زعما من تحت anonyme. كاين تاني des اللي داروا، كاين تاني هادوك الناس اللي خدموا مع هذا امير دي زاد sa clique. هادو هاد الجماعة هادي جماعة mafieux. هادو زعما les maîtres chanteurs هادو، كاين اللي داروا راهم témoins، tu vois، داروهم des témoins وراهم زعما anonymes. Les témoins هادو اللي خدموا مع هاد العباد هادو، هاد الخبثاء الكلاب الله ينعلهم، هادو زعما qui sont protégés، ما تشوفهاش نتايا حتى كي تكمل l'affaire. كي تكمل l'affaire عاد باش يبانو. هادو تاني يكونوا زعما في بلاصة اللي يبدلوا اسماواتهم، يبدلوا le nom prénom تاعه ويديروا في بلاصة خزنوا زعما. كي شوف نتايا لازم تروح تشوف la police، لازم تروح دير plainte، sinon غادي يجيبوك. كون تروح نتايا بكراعك وتقول لهم بلي انا خدمت مع هاد الناس et cetera، ها وين انت وها شدت معاهم وها كي خدمت معاهم، خير ملي غادي يجيبوك. Parce que كي غادي يجيبوك la peine تاعك غادي تكون vraiment تاع 60 عام. Au lieu تخرج لهم كيما هكذا، تضرب هذيك العفسة تاع عامين 3 سنين وتخرج. العامين ولا 3 سنين خير من 50 عام. Alors لا انتم راكم تشوفوا في هاد la vidéo هادي واني توشيتكم، روح خرج، هذا ما يسلكك انت. انا ما غاديش نقول لك بلي غادي يسمحوا لك، ما غاديش يسمحوا لك، parce que هذوك les logements اللي صنعوهم ولا يهدموا فيهم الدوله، كون خلاوهم كانت تكون كارثه، كانت غادي تكون زعما vraiment حاجة تاع، فاهم، الشعب غادي يموت، des familles entières. وحنا على بالكم في البلاد اللي ما عندهاش ولاد عندها خمسه، اللي ما عندهاش. والناس يتقارع في les logements تاعهم، يقول كيف انا ما عطاونيش les logements اللي راهم يبنوهم الدوله، وين راهم يروحوا؟ راهم يدوهم صحاب العرف et cetera. هاوليك وين راهم يروحوا. الدولة راهي تبني، دايرين confiance وما حاسبين راهم يخدموا مع ناس vraiment زعما les vrais، هذوك les chefs de projet et cetera، راهم يمدوا هاد الصوالح parce que داروا لهم chantage، دار لهم chantage، il est obligé باش يخدم معاهم، يسني لهم هكذا des contrats هكذا ويعطيهم الشكاره، وهما ما يخدموش ب les matières premières، ما يخدموش بهم، يجيبوا الرخيص تاع الرخيص، الحديد الرخيص تاع الرخيص، الرخيص من الخاص. كاين des bâtiments ما فيهمش الساس، bâtiment ما فيش الساس، حتى يطيحوا غير وحدهم كي الدومينو، يطيح bâtiment جديد. راهم كاينين les photos، tu vois. هادوك c'est pas des pros اللي صنعوا هاد الصوالح، c'est pas des pros، non، يخدموا noir ويخدموا هاد الصوالح هادو. دايرين نقول العفسة تاع خمسة تاع ناس يخدموا en blanc وعنده 35 en noir، فاهم، نقراوه وهذوك اللي جايين من l'Afrique et cetera. Un Algérien ما يخدمش en noir، باه نقول لك بالك كاين قليل مول الخدمة تاعه يجي يروح ينقرش تما تاع العفسة تاع 4 سوايع 5 سوايع ومن بعد يعطيها. يخدموا تاني في les week-ends. اللي خصها حبات، هذا خصها الحبات، هذا ما على بالهاش راه صاري، ما على بالهاش بلي زعما la matière اللي راهم يخدموا بها هما زعما matière مقوده. واحد اللي يخدموا noir كي يشوف هكذا ما كانش الخدمة تاعه اللي يعرفها، يقول بلي نخدم بهاد الصوالح هادو. هذا c'est pas، هذا ماشي ciment، هذا تراب. هذا من بعد كي ينشف ما يشدش. واحد اللي يخدم noir ما يقدرش يروح يشتكي tout de suite، في هذيك la minute هذيك يحوزو، يجيب له la sécurité، يجيب له هذوك الناس صحاب الحديد هذوك، فاهمني، هذوك اللي يجيبوهم من les salles تاع الحديد نيشان. ياك كاين شحال من واحد هذوك اللي صحاب الحديد هذوك اللي ينوض على 12 et cetera، اللي يخدموا مع امير DZ، اللي يخدموا مع هاد الجماعة هذه la mafia هذه اللي هي زعما دايرة ال chantage للدوله. كاين هذوك صحاب الحديد هذوك اللي يديروا حنايا يدير كاراتي ولا يدير الاخر، فهمني، ومعمر روحه هاي هكذا ويروح يتهم الناس، غادي نسلك فلان et cetera، ويجوا هكذا للبيرو هكذا، روح انت روح، فاهم، les terroristes عندهم تاني صحابهم terroristes et cetera، هذوك تاني يدوا الحبات، oui، ويرسلوهم للناس اللي هم خدامين مساكين، هم خدامين نقولوا حنايا عند الدوله، وما كانش اللي يروح يشتكي. على بالك تاعنا ما يشتكوش، تاعنا ما يشتكوش، mais كاين اللي راح اشتكى، كاين راح normal la police، راح للامن، بالك هضر مع ministre، son patron، هضر معاه قال له بلي voilà voilà، je peux rien faire، voilà، انا ما درتش خدمتي، خدمت معاهم خطره وراهم صنعوا خدمة مقوده قدامنا، غادي يجوا يحاسبوني، هاد الخدمة هادي داها فلان، j'étais obligé باش نعطيها له، هذا le marché هذا داه فلان، وهذا فلان هذا عنده les photos تاعي انايا في قهوه، في كباري، في l'auto، فاهمني، عندي une maîtresse وعندي ومتزوج، عندي 5 enfants ولا 6 enfants، وولادي هادو ما عندهمش شكون يخدم عليهم. يا خويا اش غادي نقول لك، راهم يشونطو فيا، وهذا ال chantage هذا ما غاديش يحبس، ما غاديش يحبس، ما غاديش يحبس. يقربوا عليك حاجة راحت عليك. كما قلت لك بيلا انا امي DZ، على بالك les photos تاعه normal. عندها pseudo تاع يوتيوب، تاع في اليوتيوب ولا في الفيسبوك، عنده les photos تاعه normal مع madame et cetera. يقول لك ديهم هاك وريهم لهم، ماشي كيما انت. انت t'es un général، انت t'es un maire، انت maire، انت tu vois، انت عندك كسمو، عندك un parti، ال parti تاعك راه vraiment زعما راه غاية et cetera. غادي نوري انت زعما les partisans تاعك، les adhérents تاعك، باللي نتايا t'es un coureur de jupons. هاو c'est un chantage هذا. alors يبان مساكين يديمسيوني ولا زعما يخدم معاهم. كاين اللي هرب، démissionna هكذا وراح l'étranger، خاف باش يحاسبوه في البلاد. Le jour au lendemain تكلم في l'étranger وراه خدام في قهوة ولا خدام في الاخر، parce que دارها ماشي مليحه، سمح في والديه، سمح في مرته، سمح في ولاده وهرب على خاطرهم. tu يا تخدم معنا يا نديرو لك هاد الصوالح. هذا واش راه صار هنا والله. وانا واحد من الناس راني مسلم على الامن، la gendarmerie راهم دايرين خدمتهم شابه، راهم يديروا في خدمة شابه. الله يعاونكم، الله يستركم، وتحيا الجزائر، تحيا الجزائر والله. الله يرحم الشهداء، ونشوفكم ان شاء الله في une autre vidéo ولا كتب ربي. هيا اللي فيه الخير يجيب ربي، ما تخافوش، الامام يا اخي والله. ومازال على بالكم بلي à suivre. هذه هي، هيا نشوفكم ان شاء الله، هي مع السلامه.